هذه هي خاوتنا، صحة رمضانكم، صحة شربتكم. طولنا ما جيناكم، واش راكم تشوفوا؟ رانا عند طراباخو خويا اسامه. بياضت. رانا نبيضوها ان شاء الله، الله يبيض قلوبنا ان شاء الله في هذا رمضان. خاوتنا غادي نديو congé باذن الله. شحال رانا في اليوم في la date؟ le 26. 26. غادي نريحوا 10 ايام ان شاء الله، غادي نريحوا 10 ايام. Normalement le 8 نحلو، غادي نعمر لكم الحانوت، رانا نصبغوا ورانا بدينا نجيب لكم في السلعه. كما تعرفوا كنا دايرين promotion، كملنا السلعة ورانا نسدو. غادي نريحوا 10 ايام ان شاء الله. Normalement le 8 غادي نبداو نخدموا من الصباح حتى هو نحلو عاد نصبغوا. والسلعه شابه، تعرفوا 70 على متر، كاين détail كاين. انا تشوف صبروا معنا 10 ايام وان شاء الله هي ما تتوالى، غادي ندير لكم اسعار وسلعه و qualité. ادعيونا دعواتكم. كما تشوفوا يا اسامه رانا نريقلوا في الحية ان شاء الله. ال10 ايام التوالى غادي نفوتوها زايخين انا و l'équipe. غادي نديو congé سما من le 26 حتى le 8، رانا غالقين الحانوت تاع بوجديده. المحل الاتا تاع بوجديده راه مغلوق من اليوم حتى لل 8. ان شاء الله نطلعوا نخدموا. السلام الله عليكم وتحياتنا لعمر. وقال لك ريقليني ريقليني عندي تلاعي يبغيني. السلام عليكم.